مرحبا، بهذا الفيديو رح نتعرف كيف نشاهد فيديوهات تيك توك بدون انترنت. تابعوا الفيديو للنهاية لحتى نتعرف كيف نشاهد فيديوهات داخل تيك توك بدون الحاجة للانترنت، أو حتى لو كنا حاطين الهاتف بوضع الطيران. قبل لا أبدأ الشرح حطوا لايك على هذا الفيديو، اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، ويلا نبدأ. فتحنا على صفحتنا الشخصية في تيك توك، بروح للثلاث خطوط، بعدها الإعدادات والخصوصية، راح نسحب لنوصل لخيار ذاكرة التخزين المؤقت والبيانات. في عندي خيار فيديوهات دون اتصال بالإنترنت. في حال ما كان ظاهر لك هذا الخيار، حدث تطبيق تيك توك لآخر تحديث، ممكن ينزل عندك، ممكن تنتظر بعض الأيام لحتى ينزل، عم ينزل بشكل تدريجي للحسابات. نضغط على خيار فيديوهات دون اتصال بالإنترنت بتيك توك. هون أنا ظهر لي مجموعة من الفيديوهات اللي نزلتها قبل هيك. إذا بدي أنزل فيديوهات بروح لكلمة الإعدادات من الأسفل، راح يعطيك مجموعة من الخيارات في فيديوهات دون اتصال بالإنترنت، نضغط عليها. أنا كنت منزلة 50 فيديو، فيك تنزل 100، فيك تنزل 150، فيك تنزل 200. مثلا راح نحط خيار 100 وراح نضغط على متابعة. حاليا مثل ما انتم تلاحظون في عد 54 من 100 فيديو. راح ينزل الفيديوهات خلال دقيقة أو دقيقتين، بيكون ال100 فيديو نازلين على جهازك. فيك توقف البيانات، فينا كمان نحط وضع الطيران ونشاهد الفيديوهات بدون أي مشاكل.